بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عسلامة يا أهلي يا أحبابي يا أصحابي، مرحبا بكم مطبخ مقتبسة حبيبة. إن شاء الله دخلت لكم بالخير والبركة وأنتم محل كل بركة. اليوم باش نعمل مع بعضنا طريقة طبيعية وصحية باش نقضيو على الكحة. تعرفوا احنا توا معناها الفصل متاعنا هو فصل معناها اللقاح، وفي فصل اللقاح فما ياسر ناس معناها التلقح الطبيعي، فما ياسر ناس معناها تحير عندهم الحساسية، وأغلبية الناس تجيهم بالكحة وبالعطسان. به والكحة كلي تشد ياسر، معناها تبدأ كحة شيحة لكن تشدك حتى لوين تشرق. به ولكن قبل ما نتعداو ما تنساوليش اللايك، وكانك مش مشترك يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. ومرحبا والف مرحبا كل ما التحقنا بنا جديد، قولوا له انسنا وشرفتنا ونورتنا واسعدتنا. به باش نعملوها بطريقتين، بزوز طرق. معناها ناخذ النوع هذاك، الحجم هذاك تاع اللفت، الحجم الكبير تاع راس اللفت، ننظفوها بالطريقة هذه ونحي الديسك الفوقاني هذاك، الدائرة الفوقانية نحيها فرد مرة. تو قاعدة نحي في البلايص المسخين، نبداو فيهم بلايص معناها متاع حفر وكل شيء نحيوهم الكل بالطريقة هذه. ولا تحب تستغنى عليه الطريقة تستغنى، لا غالبا منا موسوسة، لازم هكا ننظف. من بعد باش نحيو الغطاء الفوقاني. فوالا تو باش نقص هكا، نحي الشيرة ذيك الموف الكل هذيك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وعلى صحبه أجمعين تسليما كثيرا إلى يوم الدين. توا كي نحيت هذاك الشابو هذاك، فوالا توا جزء هذايا باش نشد نقعورو بسكينة ولا بمغرفة كيما تحب انت تقاور، وتخلي ما بين التقاويرة معناها هذاك الجزء الخارجي حكاية 1 سنتيمتر، وذاك الكل اتنحيه. فوالا هاوكا ونتحصلوا على الشكل هذا، ونحطو توا في الماء شوية باش نشردو بلاش في الماء. كيف ناخذ زاد الراس الاخر كيف باهي. تقولي شنو ما هيك زوز صحاف اللي من غادي؟ الزوز صحاف هذوكم صحفة فيها سكر حبيبات عادي، والصحفة الثانية فيها سكر محور سكر جلاس. معناه انت تنجم معناه تخدم يا بهيك يا بهيك، وكان عندك الاثنين ميسالش اعمل زوز محاولات وذوق المطعم واللي باش يعجبك واللي استعملوا. اما ضروري باش نستعملوا نوع من انواع السكر هذا. الطريقة هذه هي طبيعية كما شفتوا 100%، وتعاوننا معناها باش نقلوا من استعمال الأدوية معناها اللي ضد السعال، نقصوا على روحنا شوي استعمال أدوية ضد السعال ونستعملوا حاجة طبيعية. باهي توا كملنا، نحاولوا ننظفوا شوية من الجناب كما قاعدين تشوفوا هكاكا، حكا هكاكا جوست راهو قطع للشك وكهو لا غالب، لكن فما ناس يخليوها هكاكا ما يهمهمش. معناها توا باش نحافظ على معناها هذيك الكعبة اللفت باش ما تيحليش، خاطر هي بعد باش تثقل بعد ما شلنوها من برا كهو. توا باش نحطها على كيس، ناخذ كيس فارغ، انا اخترت كيسين هذوكم اللي جوتابل اللي قبلي، نحط كل كعبة هكا في الكيس. به وتوا باش نملأ كل كعبة من نوع من أنواع السكر هذاك اللي خذيته. هنا ما ناخوش ياسر سكر، باش ناخذ معناها مش بالضرورة باش نملاها لكلها الكعبة، باش ناخذ ملعقة من السكر. فوالا الثانية انت والحجم تاع كعبة اللفت.
فهمت؟ معناها خذيت أنا توا 4 ملاعق متاع قهوة، معناها نقولوا متاع ملعقة ونص متاع ملعقة الأكل، هذيك عبيتها بالسكر حبيبات العادي. الثانية باش نحط فيها السكر الجلاس، سكر محور، هذاك الناعم متاع الحلو، فوالا. هذه أظرف حطيت لها كمية أقل من السكر هذاك. وعلاش حطيته على الكيك، على الكيس هكاكا، خاطر هو كي باش تحطه في المكان معناه باش تحتفظ بيه، تخافي تميل تعوج والسائل اللي باش يولي فيه باش يتيح، وهكاكا باش السائل نحافظ عليه يقعد. إذا كان باش تهبط حاجة تهبط في القبليه هذاكا ما تضيعلناش. نغطيهم باكل نفس الجزء متاعهم هذاك اللي نحيناه قبيليكا. توا باش نغطيهم بعد ما غطيتهم هكاكا، توا باش نغطيهم بالواحد، اما بكيس معناها متاع هذاك الصحي هذاك متاع المجمد، والا تنجم تعمل عليهم الواحد البابي هذاك اتيغابل متاع زيادة الاكل. انا اخترت باش خذيت زوز اكياس متاع ساشيات متاع ذيك كونجيلاسيون وغطيتهم بالطريقة هذه، وتوا نبيتوهم في الثلاجة ليلة كاملة، ليلة كاملة يقعدوا في الثلاجة. بعد ما تعدي ليلة كاملة في الثلاجة وهي مغطية هكيكا، شنو اللي باش يصير؟ من غدوة الصباح باش تجبدها، باش تلقى اللي السكر هذاك تحول إلى سيرو كمية ظريفة، وهاك تشوفها، وجبد المنافع الكل متاع اللفت. تعرفوا اللي اللفت عنده هو مضاد حيوي ضد السعال، أنتي انفلاماتوار ضد السعال، ضد الكحة. هكا هو نصب هذيك في كيس ونصب الآخر في كيس، وهاكا معناها معصور بالكدا، معناها سيرو شفتوه هذاك متاع سكر جلاس، وتعطيه اللي عندك في الدار عنده الكحة، وتو تلاحظ اللي الكحة باش تنقص بشوية بشوي. ونفس هذوكم تحافظ عليهم وتعودهم معناها في نفس الأيام هذيك حتى تنحى منهم المنافع متاعهم الكل. زيد عودهم مرة ولا 2 ولا 3 حتى لوين يخرجوا المنافع متاعهم الكل. وإن شاء الله نكون معناها عاونتكم في الفكرة هذه للحصول على معناها مضاد حيوي طبيعي طبيعي طبيعي. إن شاء الله تجربوا الفكرة وإن شاء الله تنفعكم، وإن شاء الله معناها تجيني منكم دعوة الخير. حبكم برشا برشا، ما تنسونيش من تعليقكم الحلوة، بصمتكم الصادقة واشتراكاتكم. شكرا جزيلا وشاهية طيبة، والله لا يمرض حد، لكن هذايا وقاية به ياسر ياسر، خاصة في الفصل في الأيام هذه متاع الفصل هذا. جربوا مش باش تندموا. إلى اللقاء في فيديو لاحق. باي باي، شاهية طيبة، ليلتكم زينة.